سريع على التنشيف، على مرحلة التنشيف. وهل يدور الماتور سريع وتفريغ المية إذا شغال ولا في مشكلة. هاي حطينا على 12، هاي 12 تفريغ. هاي الإشارة تفريغ ودوران سريع، وهاي عملية اوكي. هاي اشتغل الباب. هاي عندي اشتغلت. هاي تنشيف. الآن مرحلة تفريغ المية، تفريغ المي. عملية تفريغ المية، دوران سريع. هاي مشان نشيك على اللي هو عملية التنشيف. طبعا في بعض الأحيان بيكون في لوك بالنظام. بدنا نعمل عملية ريست للنظام. بنشغل هذا البرنامج اللي هو التنشيف. لو في تعليقة، لو في مثلا اشي بسيط تعليق باللوحة، نعمل عملية لوك. هذا نكبسها كبس ريست 3 ثواني، كبس متواصل لمدة 3 ثواني، بيعمل عملية ريست على النظام وبيشتغل تنشيف. ما شاء الله حولك. بيكو 7 كيلو جرام. طبعا احنا ما راح نكمل الأخير، بس بدي أوقف الفيديو لغاية ما نكمل عملية التنشيف.